السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم ايكونوميست في هذا الفيديو الجديد. الفيديو اللي غادي يخص الدرس ديال لي زامورتيسمون ديال لا كونطابيليتي جينيرال ديال السيمستر 2. يعني نخدم لكم ان شاء الله واحد الاكزرسيس، هما دو زيكزرسيس. ديجا درت لكم واحد الفيديو ديال اكزرسيس 1، دابا نشوفوا الفيديو ديال لي زيكزرسيس نيميرو 2. دونك نبداو بالتمرين الاول. L'entreprise INSAF a accueilli un matériel de bureau au prix de 6400 dirhams TTC. Le premier recette 2013. Durée de vie probable 5 ans. Ce matériel a été vendu le 1/9/2015 pour un prix de 58 000 dirhams hors taxes payés au comptant par chèque bancaire numéro ABV 20 187. Première question, dresser le tableau d'amortissement. Deuxième question, passer les écritures comptables nécessaires. Donc أول حاجة نبداو بدريسي لو طابلو d'amortissement. كاين عندنا amortissement linéaire. دونك أول حاجة ندريسي الطابلو. كتلاحظوا أن لا فالور دوريجين عطاوها ليا بالتي تي سي، دونك خصني نقسم على 1.2 باش نحول لأوغ تاكس. دونك 86,400 مقسوم على 1.2 كتعطيني 7200. ها هي. دونك لوطو عندي 5 دونك 100 على 5 مضروب 100 على 5 دونك 20%. دونك هو لوطو. دونك بالنسبه لهاد لاكيزيسيون ديال هاد الماتريال تشرات في او كور دو ليكزيرسيس في شهر 7. دونك يعني نقسم السنوات. دونك شهر 7 2013 6 شهور، 2014 2015 2016 2017 و 2018 6 شهور حتى هي. دونك هي 5 سنين. دونك باز دو كالكيل حنا في امورتيسمون لينيير ديما كيبقى كل سنه كنطبقوا نفس لا باز دو كالكيل اللي هو لا فالور دوريجين. لو طو كيبقى كونستون. بالنسبه للانويتي نحسبوا الانويتي ديال 2013. الانويتي ديال 2013 هي 72,000 فالور دوريجين ولا باز دو كالكيل. كنضربها في لوطو 20% وكنضربها في 6 على 12 لان عندي لي موا كتعطيني 7200. دونك ابخي لي زانويتي ديال 2014 2015 2016 2017 هادو عام كامل فيه 12 شهر. دونك هو لا باز دو كالكيل في لوطو 14400 14400 14400 14400. هادشي ديجا شرحته وريتكم كيف كنخدموا هادشي. بالنسبه 6 شهور نفس القيمه اللي غتكون هنا غتكون هنا، لان هذيك كنخدموا امورتيسمون كونستون. امورتيسمون كونستون كنعرفوا ان لانويتي كتكون متساويه، ما كاينش واحد ديفيرون ديال لي زانويتي بين السنوات. دونك هي لو كيميل دامورتيسمون. العام الاول كنبداو ب 7200، كنزيد 14400 كتعطيني 21 في 600، كنزيد 14400 كتعطيني 36000، كنزيد 14400 كتعطيني 50000، كنزيدها 14400 كتعطيني 64800، وكنزيدها 7200 باش تعطيني لا فالور دوريجين. دونك ديما اخر عام خصو يساوي ليا لا فالور دوريجين. بالنسبه للفينا، الفينا هو الفالور دوريجين هو لو كيميل دامورتيسمون بالعام الاول. لا فالور دوريجين توجور هو 72000 درهم. ها هو دونك 72,000 درهم ناقص 7200 تعطيني 64800، 72,000 ناقص 21,600 كتعطيني 50,400، 72,000 ناقص 36 كتعطيني 36,000، 72,000 ناقص 50,400 كتعطيني 21,600، 64,000 عفوا ما قبل الاخير 2017 72,000 لا فالور دوريجين ناقص هذا الكيميل 64,800 كتعطيني 7,200. اونفا اخر عام 72,000 ناقص 72,000 كتعطيني 0. دابا نشوفوا السيسيون ديال لي زيموبيليزاسيون. قال لك عندنا هذا الماتيريال تباع بلو 1/9 بوغ ان بري دو 58 درهم اور تاكس بايي او كونت شيك بانكير. دونك هذه السيسيون دي زيموبيليزاسيون. الا رجعتوا للبارتي ديال الكور اللي شرحت لكم الفيديو، عطيتكم لي زيتاب اللي كنديروا في السيسيون دي زيموبيليزاسيون اللي هما 3 زيتاب. بروميير ايتاب كنديروا لا كونطابيليزاسيون ديال لوبيراسيون ديال الفونت السيسيون. دوزيام ايتاب كنديرو فيها لا كونستاتاسيون دو لا دوتاسيون كومبليمونتير دامورتيسمون اللي كتكون من ديبي ديال ليكزيرسيس اللي تباع فيه جيسكا لا دات دو سيسيون، يعني من 1/1/2015 حتى ل 1/9/2015. و تروازيام ايكريتير كتكون فيها السورتي ديال هاد الماتيريال اللي تباع. دونك هادشي اللي غنديرو هنا. واحد الملاحظه مهمه، عطاونا البيع بالاوغ تاكس. هنايا سا ديبون، راه كاين دي بروف اللي ما كيخدموش بالتي في في السيسيون، وكاين دي بروف اللي كيخدموا بالتي في بالسيسيون، يعني كيدير التي في فاكتوري بشكل عادي 20% ديال البري دو سيسيون.
وكاين عاوتاني اللي كيدير لك لا تيفيا دو، يعني هذاك لا تيفيا دي اللي بقات، مثل لان هذا الماتريال من شريتو طبقت عليه واحد لا تيفيا ريكوبيرابل سيغ ايموبيليزاسيون. دونك شنو كنديرو، هذيك التيفيا ريكوبيرابل ديالو راه مازال ما سالات دابا من تباع. دونك لا تيفيا دي هو داكشي شحال اللي بقى من تيفيا، دونك خصني تفاكتيها الدوله. دونك سا ديبو على حساب الاستاذ كل واحد كيفاش يخدم. كاين ولكن لا بليبار دي بروف راه ما كيخدموش بالتيفيا. انا خدمت عادي شكل عادي، خدمت بالتيفيا فاكتوري. دونك اول حاجه لوبيراسيون دي سيسيون هي تخلصت لو 1 9 2015، تخلصت باغ شيك بونكار. دونك كنديبيتي الكونت ديال لا بانك وكنكريديتي الكونت ديال برودوي دو سيسيون دي زيموبيليزاسيون كوربوريل لانه ماتريال دو بيرو. هنايا درت ايطا تيفيا فاكتوري سا ديبون، كاين اللي ما كيديرهاش، كاين اللي كيدير ايطا تيفيا دي شويه شي سميتو. باش ندير لكم ايطا تيفيا دي لان اغلبيه ديالكم راه ما قراش ديكلاراسيون دي تيفيا، دونك ما قريتش هاد الدرس ديال الديكلاراسيون دي تيفيا. داكشي اللي درت لكم ايطا تيفيا دي. ولكن كل واحد يشوف البروف ديالو الطريقه باش كيخدم، واش كيدخل تيفيا في السيسيون ولا ما كيدخلهاش. دونك مفهوم. دونك لو 1 9 2015 لا دات دو سيسيون كنا ديبيتينا لا بانك برودوي سيسيون دو موبيليزاسيون كوربوريل بالثمن اور تاكس اللي هو 58,000 درهم. ايطا تيفيا ديال 20% ديال الاور تاكس اللي شديتها ضربته في 20% كتعطيني 11600. دونك هذه كنجمعها بهذه ولا بانك كيدخل بالتي تي سي. دونك هذا سيسيون دو ماتريال دو بيرو. بالنسبه لي زيكريتير الثاني اللي بقاو كيكونوا في الاخر د العام في لو 31 12 2015. دونك بداو اول écriture اللي هي la constatation de la dotation complémentaire d'amortissement. donc les écritures comptables d'amortissement راه معروفه، ديما كنديبيتي الكونت ديال دوطاسيون ديكسبلوطاسيون زامورتيسمون ديزيموبيليزاسيون كوربوريل وكنكريديتي الكونت ديال الامورتيسمون النوع ديالهم. هنا عندنا ماتريال دو بيرو، ها هي الكود ديال كل واحد. دابا هنا المونطو اللي كنديرو، هاد المونطو اللي كنديرو هو القيمه ديال الانويتي من بدايه العام ديال 2015، يعني من لو 1 2015 حتى لا دات دو سيسيون. لا دات دو سيسيون هي 1 شهر 9، يعني 1 شهر 9 ما نحسب 9، ما جيش نحسب 9، نحسب حتى 8 حتى لو 31 8. دونك عندنا 8 شهور. دونك شنو كندير، غنشد الانويتي ديال 2015 ها هي هذه ديال 12 شهر، غنضربها في 8 على 12 لان يعني بغيت غير ديال 8 شهور هي 9600. دونك هذه هي القيمه اللي كنديرو هنايا. مفهوم. غادي شديتها 14400 هذه ديال 12 شهر، هذه هي ديال 12 شهر. حنا بغيت غير ديال 8 شهور لان الدات دو سيسيون كانت في 1/9. حنا بغينا غير من لو 1 2015 حتى لو 1 9 راه 8 شهور هذه. دونك 8 على 12 9600. دونك هي ديال لامورتيسمون. ابخي سيسيون سورتي ديال هاد الماتريال هادي سورتي ديما كنديرو في الدي بي الفينا ديزيموبيليزاسيون كوربوريل سي هادي كتكون في الاخر د العام الفينا ديزيموبيليزاسيون كوربوريل سي دي وكنديبيتي الكون ديال امورتيسمون دو ماتريال دو بيرو وكنكريديتي السميه ديال هذاك الشيء اللي تبعنا. شنو بعنا ماتريال دو بيرو. هادو لي زيكريتير. دونك هاد الماتريال دو بيرو ديما تيدخل بلا فالور دوريجين ديالو هي 72000 درهم. دابا بقات في القيمه اللي كندخل بها الفينا ديزيموبيليزاسيون كوربوريل سي دي والامورتيسمون دي ماتريال دو بيرو. بالنسبه لهاد الامورتيسمون دي ماتريال دو بيرو شنو هو المونطون ولا لا فالور ولا لو كوميل دامورتيسمون المجموع ديال لامورتيسمون ديال لي زانويتي من تشرى من نهار اللي تشرى امتى تشرى هو لو 1 7 2013 يعني عدد الشهور من نهار اللي تشرى حتى نهار اللي تباع. شحال من شهر عدد الشهور العام الاول 6 شهور 2014 12 شهر دونك هي 18 و2015 بقى عندنا غير 8 شهور دونك يعني غتكون عندنا 26 شهر. هنايا ممكن نخدم بعلاقه ديال لي كوميل دامورتيسمون اللي هي لا فالور دوريجين في اللوطو في هاد 26 على 12. مفهوم. ممكن نخدم هاد العلاقه ديجا شرحتها ولا طريقه سهله. انايا ديجا حنا حسبنا لو كوميل ديال 2014 ها 21600 كنزيد ليها 9600 لان هذا ديجا كان زدنا ليه غير 9600 دونك غتعطيني 31200 اللي بغى يخدم الطريقه اللي بغى يخدم بها. بالنسبه للفينا راه معروفه للفينا هي لا فالور دوريجين موان لو كوميل دامورس موان هذا الكوميل هذا باش تعطيني 40800. دونك هذا هو ليكسبليكاسيون ديال ليكزيرسيس الاول. بور ليكزيرسيس نيميرو 2 ها هو l'exercice numéro 2. Installation technique a été acquise le 1 10 2012 pour
360,000 dirhams hors taxe a été cédé le 36/2015 par chèque bancaire pour un montant de 115 000 dirhams hors taxe. La durée de vie de cette installation est estimée à 5 ans. Notez bien, si l'entreprise utilise le système dégressif pour l'amortissement de ses mobilisations. Première question, dresser le tableau de motion. Deuxième, régulariser cette session. Donc هذا بالنسبة لهذا l'exercice هذا غنخليه لكم حاولوا تخدموه. وإن شاء الله أنا عندي دوما ولا أبخي دوما إن شاء الله غنلوح لكم لا كوريكسيون ديالو باغ فيديو. نتمنى أنكم استفدتوا وإلى اللقاء فرصة قادمة الله تعالى.